الآن مع هاتف ريلمي 8. لحظات فتح الهاتف، فتح الصندوق. إنه مبرشم بلصقة المصنع. يتقدم أسامة، جاب مقص كبير عشان يحاول يفتحه كأنه بيفتح صندوق مليان بضاعة، ولكنه بداخله هاتف صغير مش عارف يقص اللزق، فبيعيز يستخدم المقص مرة أخرى. وها هو انتهى من قص هذا اللصق ويحاول يفتحه ولكنه يفشل. من هنا ومن هنا. فساعده ويحاول يساعد معه فتح هذا الصندوق الخطير. يبدأ أنه صندوق صعب. ها هو إنه يقاوم الفتح، ولكنه فتح أخيرا. إنه فتح أخيرا الصندوق. ماذا به؟ أوه، يبدو أنها لعبة. لا، ليست لعبة، إنها حزورة. ما هذا؟ أوه، يبدو أنه جراب فاخر. نعم، إنه جراب فاخر من الفاميه. وهذا كتالوج لطريقة الاستعمال إن كنت جاهز. ها هو يخرجه من العلبة. إنه جهاز ريلميات. إنه هو. نعم، إنه هو. ويفتحه أسامة بكل هدوء حفاظا على هذا الجهاز الجميل. بعد كده هيرميه يقع منه في الأرض عادي. أوه، ما شاء الله. إنه جهاز خليوي يتفحصه من اليمين واليسار. إنه ذو لون أسود داكن. ما هذا؟ إنه شاحن سريع. ما هذا؟ يتفحصه ذو مقبس يدخل في الفيشة. 30 واط بس. وماله كبير قوي كده. نعم. خد بالك لازم استخدام نفس وهذا كابل. نعم، إنه كابل. يحاول أن يبحث عن أشياء أخرى في العلبة لكنه لا يجد. لقد أصيب أسامة بالإحباط. إنه حزين، ولكنه يعود مرة أخرى ويتذكر لحظاته الجميلة في فتح هذا الهاتف. يضغط على الزر. إنه بدأ يشتغل. إنه ينظر إليه. انظروا، إنها علامة ريلمي وعلامة جوجل، علامة الأندرويد في الأسفل. انظروا. عشان كمان الثمانية. أيوة. ينتظرون لحظة الفتح. إنه يشتغل. يا الله. يحاول اختيار اللغة ولكنه لا يعرف أي لغة سيختار. يبدأ أنه نسي ماذا كان يفعل فأعاد تشغيله مرة أخرى. تشاهدون الآن. عشان كمان الثمانية. أيوة. نعم، هذا ما حدث. اوكي. علاقة انجلش. ها هو ولكن ما هذا؟ إنه هذا. نعم، إنه يتصفح الخيارات ويقرأ الإمكانيات. يا الله. أترون إنه أندرويد 11. يا الله.